رجالة في الحوار، في كلمة طيبة نقولها، ويكون التفاهم بمفردات معقولة. بحب الوطن راح نرسم أجمل صورة، وقيمة الوقت في حياتنا نهديها اسم موصولة. وسعينا للعمار تبقى النفس مسؤولة، نعمل بالأمانة وكلمة حق نقولها. وسعينا للعمار تبقى النفس مسؤولة، نعمل بالأمانة وكلمة حق نقولها. وبين العالمين، احنا بين العالمين، دولتنا تبقى الأولى. العب البلول العب. اها مدي وجتني بجاي. قوم على حيلك، قوم. اي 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 قوم قوم على حيلك. مالك يا فضيل يا اخي؟ مالك يا اخي؟ قيامتكم قاعدين تلعبوا لي في صفرية والزراعة المحل خلع هذول، ده تبرقوني من الصيف خلع ولا شنو؟ قلنا ننجم شوية وتاني نقوم عليها. تقوموا عليها كيف يعني؟ بعدين اوريك حاجة ما فضل فيها حاجة. جدول جدلين بنلمن ونحرقن، تعرف في شنو؟ فضل هذول وطلع عمي دي نظفها يزرعها منو؟ تظلمني احنا غرضنا بقى شنو؟ غرضك بقى كيف يعني؟ يا اخي ما تقف معايا يا اخي. اتكلم. غرضك بقى كيف يعني؟ ما عندك غرض بها؟ انا ما شلتها منه بالتزرعه، نزرعها وبعدين ندي حقه. ونحن دي قادرين عليها عشان نزرع دي كمان؟ بتقدروا ما بتقدروا، ما تكونوا هذا السما زي عبليات الخريف. شوفوا هنا زيادة الخير خيرين، وتزرعوها واحنا ناكل والبلد كلها تاكل. امشوا قدامي، امشوا امشي امشي قدامي، امشي والله. ليه امشوا امشوا. الله البلول. اسمعني، خلي البلول. انت اذا الخبرة ما عندك، الحشائش المضرة دي اول حاجة تتنكب كلها دنكاب دايرة طوريه. يا اخوي والله فترت اساس، والله فترت فاتك عانينا والله فترت. يجيب لك طوريتين معاك في من سرابه لسرابه وبو تمرق بها هنا. سرابه يا كلاب، سرابه سرابه. مالك يا فضيل يا اخي؟ مالك الليلة النهار يتمحط فينا يا اخي؟ ها؟ نحن جهلاء عندك، نحن ما شركاء في العمل. انتوا كان بيطبقوا الشراكة، كان انا ساعدتكم عامل لي طاقتك كده زي كباسه رتينه، قاعدين كمان مكوعين الليلة دي مويه والسقايه. علم ليه والسقايه؟ والله ولا فيها السقاية، السقاية فيك انت لا البلوله. هسه ما تتغالطوا لي، هسه انا جايب هناك لقيت لي حماره ماكلها نصحوط، انتوا قاعدين وين؟ دي حماره فتيح ده حاقد خلاص، تلقى كاساي. الله ده ارباح ساده فتيح ده بها متوالط على هنا. شوفوا هنا هوي، ما تعملوا لي حاقد وما حاقد ظن هو الشيء بين الناس خير، بعدين حقك ده تحرسوا وتأثروا براك. امشوا على الجدول اللي قدامي ده، افتحوا خلي المويه دي تجي، امشي امرقوا امرقوا قدامي مرق جلدكم، قاعدين بس تكوعوا وتتونسوا. شايفه سرحانك كتير، بتفكر في شنو؟ بكون بفكر في هنا فضيلة يا اخي، بفكر في الزراعة. والله يا فضيل كان الله هون والحصاد ده نجح، واحد من الاثنين يا توداني الحج يا تبقى لي دهب. فضيلة ما تقطعي من قدام، خلي الحصاد اللي تم اول حاجة، بعدين تعالي انضم اياه، وش معنى يعني يا الحج يا الذهب؟ بري وحات الله ما بخلي القروش تجري في يدك، عارفاك بتفكر في شنو؟ دي اوهام في راسك انت براك. اوهام في راسي؟ شايفه وقفانك كتر مع بتوقيع الله. يا زوله يا زوله ما تخاف يلا، دي مرة ولا مرتين لقيت يكون وقفانك كتير. واللي بيوقفك معاها شنو؟ يا زوله زوله قربتي لي حمود، تقول لي بيوقفك معاها شنو؟ سالتها من اهلها وحال واحوال. ما تمشي تتفقدها فوق بيته. اقول لك كلام من الاخر يا فضيلة، اساسا انت غرابين ومرة نكديه، انا كان داير اعرس ما غالبني وبسويه وعينك دي تعاين. امحطك ولا خليك؟ لا لا عليك الله. الجدول ده هناك مكسور ومويته مدفقه في السحله، ساكت ليش شنو يعني؟ والله ما حطك اليوم ذاك والله، ولا الا ارقل على بطني. انت نوم على بطنك، بطنك تمشيك ان شاء الله. واسمع هنا ده والله تاني الحق الجدول ده مبعوج الا بعجك في كرشك دي. وهو عامل فيها طارح نفسه مهندس زراعي. يا اخي يا اخي ما تسوي يا اخي، ده ما انا يا اخي ده هو. اها اخوان، ها ده نصيب محمد الامين عامل فيه وطاط. كويس. وده نصيبنا نحن بما يرضي الله. الحمد لله هم واقفين عليه من حصاده لا بيعه. هذول كمون واقفين ذات، احنا والله ذمتنا بنغرقها بقروش هذول. والله لكن يا فطير والله هلا هلا عافي منك والله، والله نعم الاخو، والله يا خطوة وقبيله سندنا وظهرنا والله. لكن يا فضل حقنا ده عليك الله، باقي لك بعالي طمحة الظهر محطة ولا ده. ما السنة دي محطناكم عشان تشتغلوا، السنة الجاية بيجيك بقى وردة. انا غايته زول عرس ساي تب. انا ذاتي زول عرس تب معاك لزم. داير منو اليوم؟ انا بدور سهام بنت عمي وجع الله الصغيرة. انا ذاتي بدور اخوتها والله كاسره في ده طلع اسكت خلي ينشاك لما تيجي مرة كدي ها زول انا الطيب ده لقيت مراية نظام بس. فضيل هاي. ده كلام شنو يا فضيل؟ مالك هذول انت عشان معرس اختك؟ ما خلاص هذول الكومر ده دايرين نغيره بعربات جديدة. مالك أها هذول؟ سهام ده يعني سدمانه بكره. مو بكره، ده حقد منك بس. سدمانه بكره بكره بكره. يا زول قلت سلمان بكره خليتها عشان نقيت فيها انت خليتها البنوت غير من راقدات. والصبغه راقده. والله انت بتسويها على المرعبة. ما قلت لك سدمانه بكره. حلنا في الحوار في كلمة طيبة نقولها، ويكون التفاهم بمفردات معقولة. بحب الوطن راح نرسم أجمل صورة، وغيمة الوقت في حياتنا نهديها اسم موصولة. وسعينا للعمار تبقى النفس مسؤولة، نعمل بالأمانة وكلمة حق نقولة. وسعينا للعمار تبقى النفس مسؤولة، نعمل بالأمانة وكلمة حق نقولة. وبين العالمين نحن بين العالمين دولتنا تبقى.